عمي ساسي، هذا وليد خيتك هذا اللي راك انت في عوض بويو، قد عمره فاش يعود هكذا؟ زايد 73 هو. زيد 73. قد عنده وليدات غير هذا المكتوب؟ عنده ثلاثة، عنده ثلاثة. عنده زوج دراري وطفيلة. وطفيلة. أربعة دراري انتوما. زوج بنات وزوج استغفر الله. زوج دراري وزوج بنات. إيه نعم. ومش خدام مسكين كذا. ما خدام، خدم على الساعة اللي يجيبها مسكين، هذاك هي اللي كاينة ما كانش. ساعات وين يلقى ثلاثة يلقى ونهار ما يلقى. يعني خدام عند شعب، خدام طيطوار، خدام في طيطوار. يلقى وساعات ما يلقاش.